It's good to be bad. من الجيد أن تكون شريرا. هكذا قال الممثل البريطاني سير بين كينغسلي الذي يلقبه البعض بالأب الروحي لأشرار هوليوود، وذلك في إعلان ترويجي ممنوع من العرض عن السيارة الرياضية جاكور. ولكن كيف أصبح الأشرار سلعة رابحة جذابة؟ وكيف صاروا أداة تسويقية لجني الأموال الطائلة؟ الحقيقة إن تطبيع الشر هدف من أهداف الشيطان، وبعضهم بدأ وبخبث شديد يعمل على تحقيق الهدف ده داخل أفلام الرسوم المتحركة. تعالوا معنا ناخد أمثلة صريحة من أعمال معاصرة. ريكت رالف أو رالف المدمر هو أحد أفلام الرسوم المتحركة الممتعة اللي أنتجتها ديزني في عام 2012، واستطاع الفيلم تحقيق نجاح كبير وحصد بعض الجوائز. بيدور الفيلم في عالم ألعاب الأركيد، واللي أحد أبطالها اسمه فيليكس، ودوره إنه يصلح ما يفسده رالف. وبنشوف في الفيلم إن أبطال اللعبة قرروا يكرموا فيليكس ويتجاهلوا رالف تماما. وفي اليوم ده بيقرر رالف إنه يحضر اجتماع أشرار ألعاب الأركيد، وبيقول لهم I don't want to be the bad guy anymore. أنا مش عايز أكون شرير مرة تانية. لكن كانوا بيقولوا إنك ما تقدرش تفسد اللعبة يا رالف. وبوكي الشبح بيقول له إحنا ما نقدرش نغير من نفسنا، وإنه لازم يتقبل كونه الشرير عشان حياته تكون أفضل. في نهاية الجلسة كلهم بيشبكوا إيديهم ببعض ويقولوا أنا شرير وهذا جيد، أنا لن أكون طيبا أبدا وهذا ليس سيئا، لا أرغب في أن أكون أحدا غيري. رالف مش بيقتنع وبيقرر يغير من نفسه ويكون طيب ويخوض مغامرة يحاول فيها إنه يحصل على ميدالية الأبطال زي فيليكس. ولغاية هنا الموضوع كويس، لكن في النهاية بيلاقي رالف نفسه مضطر يفضل شرير عشان ينقذ لعبة الأركيد. بيقرر في النهاية العبارة نفسها اللي رددها مع زملائه أنا شرير وهذا جيد، أنا لن أكون طيبا أبدا وهذا ليس سيئا، لا أرغب في أن أكون أحدا غيري. Despicable Me وترجمته أنا الحقير. والفيلم ده مثال صريح جدا على فكرة الانتصار للشر، واتعمل من 3 أجزاء في سنوات 2010 2013 2017 من إنتاج شركة إليومينيشن. بطل الفيلم اسمه جرو، وهو شرير اتعامل بطريقة يخلي الأطفال يحبوه ويتعاطفوا معاه رغم أعماله الإجرامية. وفي السلسلة بنشوف كائنات اسمها المينيونز، والمفترض إنها كائنات صفراء عجيبة الشكل ودمها خفيف في نفس الوقت. مهمتهم البحث عن شخصية تكون شريرة عشان يكونوا في خدمتها. وفي الفيلم بيقابلوا جرو، بيقرروا يكونوا في خدمته وينفذوا معاه بعض مخططاته الشريرة. ونشوف في الفيلم قيم كويسة زي دور جرو مع البنات الصغيرين اللي بيحاول يكون أب صالح ليهم. ولكن تمام الرسالة في الفيلم بتقول إنك مش ضروري تتخلص من الشر عشان تكون إنسان كويس، فأنت مقبول على كل حال. هوتيل ترانسلفانيا. Welcome to Hotel Transylvania. وهي سلسلة أفلام من إنتاج سوني بيكتشرز أنيميشن، بدأت عام 2012 لمخرج عبقري اسمه جندي تارتاكوفسكي. وفكرة الفيلم الرئيسية بتدور في عالم الوحوش زي دراكولا وفرانكشتاين والمذئوب وغيرهم. بيصورهم الفيلم بشكل مخلوقات طيبة لها حياتها الخاصة، وبالتأكيد يتضمن الرسالة الحديثة في السينما الأمريكية، وهي قبول الآخر مهما كانت درجة شذوذه أو اختلافه. ومن خلال السلسلة الممتعة يتعاطف المشاهد مع مصاص الدماء دراكولا اللي هو معروف انه من اشر الشخصيات في التاريخ. وفي الجزء الثاني بيجيله حفيد نصه مصاص دماء ونصه انسان بعد ما بنته تزوجت من بشري عادي. وبنشوف صراع داخل الفيلم بين افراد العائله، هل الولد هيطلع مصاص دماء زي امه وجده ولا هيطلع بشري عادي زي ابوه؟ لكن الشر بينتصر في النهايه وبيتحول الولد لمصاص دماء. بيتر رابت هو فيلم أمريكي استرالي من إنتاج كولومبيا بيكتشرز مع سوني بيكتشرز أنيميشن، معمول بتقنية 3D لايف أكشن أنيميشن، واللي فيها بيتم دمج الكرتون 3D مع الشخصيات الحقيقية. الفيلم بيدور عن أرنب اسمه بيتر بيعيش إلى جوار مستر ماكريغور، وهو رجل كبير في السن، هوايته زراعة الحديقة بتاعت بيته بكافة أنواع الخضروات. لكن الأرنب بيتر اللي هو بطل الفيلم دايما بيخطط لسرقة خضروات مستر ماكريغور العجوز، واللي بيظهر في دور الشرير لمجرد إنه بيدافع عن بيته. وفي إحدى المرات بيسقط مستر ماكريغور نتيجة أزمة قلبية وبيموت فعلا، وده كان أثناء تصديه لمحاولة سرقة قام بها الأرنب بيتر. والعجيب إن الأرنب بيتر بيعتبر موت مستر ماكريغور مادة للسخرية. وبقية الفيلم عن قصة الشاب توماس حفيد مستر ماكريغور وصراعه مع الأرنب بيتر، وبينتهي بتقبل الشاب لوجود الأرانب في بيته.
ومن وجهة نظري الفيلم ده يحوي أسوأ مثال لمحاباة الشر ممكن تقديمه، لأن الفيلم مقدم للطفل الصغير اللي بيتعلق ويتأثر بطبيعة الحال بالأرنب بيتر اللي هو نموذج وقدوة شريرة للأطفال. فامبرينا هو مسلسل رسوم متحركة بتقنية 3D أنيميشن من إنتاج ديزني، وبتدور قصته عن طفلة مصاصة دماء انتقلت مع أسرتها حديثا من ترانسلفانيا إلى بنسلفانيا، وبتحاول تبقى لاعبة باليه وموسيقية وتندمج وسط مجتمع البشر. فكرة المسلسل هي جزء من تطبيع الشر وتقبله وسط الناس. مش مشكلة إنك مصاص دماء، تعالى وإحنا هنقبلك وكمان تبقى من المتفوقين. من الملاحظ ان العمل ده بيعرض على قناة ديزني جونيور اللي هي موجهة خصيصا للطفل الصغير. كل الاعمال السابقة بتصدر بشكل مبهر وبانتاج ضخم وامكانيات متطورة تخلب العقل وتسلب قدراته على التحكم، وبيحصل فيها ان المتفرج بيستسلم تماما لقصة الفيلم غير واعي لدرجات تأثر عقله بمحتواها، خاصة لما يكون المشاهد طفل صغير لسه في مرحلة تكوين شخصيته. وبدل ما ينكر الشر هتلاقيه بشكل ما أو بآخر بيبحث عن تبرير وأعذار للشخص الشرير، لأنه بالفعل تعلق بيه ومش قادر يفرق بينه وبين الخير. والطفل ده لما يكبر ممكن ما يكونش عنده مشكلة إنه يخرج عن قواعد الدين والمجتمع، لأنه بالفعل شاف إن الشخصيات التي تأثر بها كانت بتعمل كده، وممكن تلاقيه بيتعاطف مع ظالم وبيأيده وبيدعمه. وليه لأ؟ هو اتربى إن مفيش مشكلة في قبول الشر. وعلى النقيض تجد مثلا في القرآن اللي هو أحسن القصص إن الرسائل الربانية الموجودة في الوحي كلها بتدعو لقيم الخير وتحذر من الشر. الطيب اللي بيعمل الخير ويدعو للخير دايما ممدوح، وربنا وعده بالخير في الدنيا والآخرة، بينما الشرير دايما مذموم وربنا توعده في الآخرة بالعذاب الأليم. ويظل الوحي هو المرجع الثابت اللي بنقدر نعرف منه فين الخير وفين الشر. دي كانت نبذة بسيطة أدعوكم فيها للحذر من الرسائل الشريرة داخل بعض أعمال الرسوم المتحركة اللي ممكن تأثر سلبا على الأطفال. إن شاء الله الموضوع لم ينتهي، وإلى حلقة أخرى في نفس السياق إن شاء الله. ما تنسوش دعمنا بالإعجاب ومشاركة الفيديو والاشتراك في قناتنا أمة.